والله يا استاذ تعب هاي الوادم، صار له ساعة وما اشترى. خليه براحته، هو هذا السوق. استاذ حتى قلت له اعطيك رقم المحل، بس هو شو اسوي له ما اشترى. تمام، عوفه براحته، شوف شغلك. السلام عليكم. حبيبي عليكم السلام، تفضل. حبيبي الفرع مالتكم الثاني دزاني الولد البيت، قال الحافظات مال 13 من شفاف موجود هنا، الماركة الحلوة الاصلية موجود؟ ماشي خويا، هذا السطر كله 13 وهذا الفوقات كله 13، كله ماركة واصله. حلو هاي كلش حلو هذا الني، هذا الطيني هذا من عنده، وهذا اللون وهذا اللون. ذني اربعة حبيبي، عاش ايدك، حلو هذا الذني كلش. قد حساب ذني حبيبي؟ اخويا عيونك الحلوات، هذن ماركة، انا ابيعها 30 احسب كان 25.